غوث السمداني برهام ولي الله غوث السمداني برهام ولي الله إن لي مقالات فيك غوث أوقاتي صاحب المقامات برهام ولي الله إن فيك منجاتي ثم فيك حالاتي فيك كل آيات برهام ولي الله قد علوت من قبل قيل فيك أقوال منك قيل والقول برهام ولي الله الأزل بداياتي قبلها فناءات بعدها نهايات كنت يا ولي الله مبدأ البدايات منتهى لغايات أول المقامات برهام ولي الله والوجود مرآك والفناء مأواك والبقاء مسواك برهام ولي الله كل ما بدا منك ثم ما خفى فيك ظاهر بوصفيك باطن ولي الله يا خليفة الحق يا حقيقة الحق أنت طلعت الحق برهام ولي الله كنت أولا أزلا ثم مرسلا أصلا كنت خاتما أهلا برهام ولي الله شيخ كنت ما كنت ثم قلت ما قلت فقد كل ما قلت سيدي ولي الله من يموت يلقاك من فنى سيرآك من بقى لمأواك دائما ولي الله نلت منك أسرارا ثم فقت أحرارا ثم فقت أسرارا بل قتلت أشرارا قم بنا ولي الله يا علي يا علي عارفا بأهوالي وزيدي فلا والي غيركم ولي الله أصل كل موجود شاهد ومشهود والد ومولود واحد ولي الله أبتغي لي وصليك إن رأيتنا عليك أو صفات قدميك فزت يا ولي الله عينه كعينيه وصفه كوصفيه كفه ككفيه اسمه رسول الله ظاهر بعلمين جامع لسرين صاحب المقامين برهام ولي الله في السماء مسراك والفراش مساك والسرى لجدواك كامل الله غوث السمداني برهام ولي الله أنت رباني ثم أنت سمداني كيف أنت تجاني أمدا ولي الله منذ كنت من قبل مبدأ فلا قبل منك بعد والقبل لله ولي الله
من لداك جدوانا مذ أتيت آمنا لو أبوها ما فينا بل أنت ولي الله يا مراد يا عين يا جمال يا سين يا سماء يا بين يا مدن ولي الله جئتنا بمنوال وسرادة تمثال أو بلوغ آمال حبكم ولي الله قبل آدم الروح كنت أول الروح يا حياة أرواح منتهى ولي الله اسمه بإنياسي خير كل أجناس زال كل خلاس اسمه ولي الله طاهر لأنجاسي لا تقل بوسواسي سمه أكرم الناس منتقى ولي الله يا ولي رباني يا ممد سمداني غوث كل أزمان أنت يا ولي الله مجمع الحضرات مبدأ الولايات غاية النهايات سيدي ولي الله غوث السمداني برهام ولي الله أنت مصطفى الكون منك كان من كون نلت منك من أون جد بنا ولي الله غوث السمداني برهام ولي الله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سرك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.